سلام الله عليكم إخواني أخواتي. شحال هادي ما طليت عليكم مع هادشي اللي واقع في غزة. وقبل من غزة ما بقيتش ندير فيديوهات. اذا انا عرفتوني تنشارك غير بالمحبة في الفيديوهات ديالي بالاكل او لا شي خرجات فلوكات. يعني ماشي دايرها بيزنس، يعني دايرها هابي، يعني متعة، ولكن بحال هكا. لكن هادشي اللي وقع في غزة حزنني بزاف. و تقريبا يوميا كنت نبكي، ماشي غير تقريبا يوميا. كنت حزينة من القلب ديالي، يعني تدمرت. و يعني هاد الدنيا خبيثة بزاف. الناس اللي تزرعوا الخبث واللي تقتلوا الأبرياء، والناس ما عندهمش في قلبهم الرحمة ولا الإنسانية. الله يرحمهم، الله يرحمهم. على كل حال هذا ماشي موضوعي. الله يرحمهم، وحزننا معاهم وقلبنا معاهم، والله يرحمهم، يرحم الأطفال والشيوخ، كل ما هو مات في غزة. على كل حال احنا في هذه الأحداث تنشوف شي بعد واحد المرأة مغربية كنت نحترمها بزاف، وهي بنت المدينة ديالي، وتقريبا في نفس المنطقة فين ساكنة. هي ساكنة في يعقوب منصور، تنظن بنت المحارق. أنا في الأول ديال البداية ديال يعقوب منصور. على كل حال كنت متبعاها وتعجبني الفيديوهات ديالها. ان تزوجت بواحد الاجنبي، وهذاك الاجنبي دخلته على الاسلام، وعايشين بواحد السعاده هي ولادها. الله يمتعها بالرضا، ويمتعها بالسلم والسلام. يعني بالفعل حزنتني داكشي اللي ربات بنت ووقع لها داكشي معاها. انا اليوم جيت، انا بغيت نشكي عليكم اش وقع ليا مع خويا. انا ما نقدرش نقول لكم اشنو تندير مع خويا. ماشي غير انا، حتى اختي تدير باللي قدات عليه مع خويا. تراك خويا ما عرفت شنو نقول لكم. غادي نبكي، غادي نحزن. احنا خلينا ليه الدويره ديال جدتنا اللي تربينا فيها واللي تعبت فيها. بغا هو يبيعها، وحنا ما مقصرينش معاه. يعني عارفين الوضع ديالو، وما تنحاولوش نقهروه، وتنسامحوا ليه، تنغوتوا معاه وتنسامحوا ليه، وتنحسنوا من الظروف ديالو. ان احنا ما بغيناش نلوحوه في الزنقه. هذاك تبقى خونا، يعني انسان الا هو تدمر، يعني انت ما تزيدش عليه. هذه هي العائله والدور د العائله، ان اما نوقفوا مع بعضياتنا. وانا عندي هاد العاطفه من جهه الناس ولا من خوتي. ما يمكنش يكون عندي ريال وما نقسموش معاهم. انا هذا فيا حتى مع الناس الاخرين. يعني اترك هو بغى يقرر يبيع الدار، صدمني واحد الصدمه. صافي بغى يبيع الدار، وحنا مسامحين ليه، لا انا ولا اختي مسامحين ليه. حنا بغينا غير يعيش بسلم وسلام، وتنصيفطوا ليه فوق من هذا الشيء. مخلصين ليه الضو والماء، ومخلصين ليه الماكله ديالو، ومخلصين ليه حتى مهم ما عندنا ما نقولوا. هذا الشيء اللي كاين. بكيت اخوتي وما نقدش نقول لكم شحال بكيت و... وتصدمت وما عرفتش شنو ندير، وما بقيتش تنقدر نغوت ولا ندابز ولا نصرخ. ودابا انا طلعت لكم بهذا الفيديو عليا. هذيك رشيدة خدات البنت بنتها السيارة ديالها، شرات لها الطوموبيل وخداتها. ونخليكم مع هذا الفيديو. السلام عليكم. انا الاخ ديال ليلى اللي في ميريكان.
بغيت ندير هذا الفيديو هذا على الناس العائلات اللي في اليوتيوب تيشوهوا العائلات ديالهم على ود الفلوس وعلى ود كدا المشاهدات. وانا بغيت نبين العكس ديال هاد الناس هادو. خوتي بغيت نبين العكس في هاد الفيديو هذا. انا خوتي بغيت نشكرهم، زعما الشهاده لله معامليني مزيان، وسيرتو الصغيره فيهم اللي كاينه في امريكا. هذيك مسكينه ديما من الشهر لشهر تتصيفط ليا فليسات، وما عمرها ما غيرتني مسكينه. وفين ما تجي هنا للمغرب اش نقول، مسكينه المغرب تتهلا فينا وتسارينا ما تقصرش مسكينه من جهدها. دينا لي سوبر مارشي وكذا، والله يخلف عليها والله يعطيها الخير والله يكون مثالها. وتتصيفط لي الكوليات ديال الحوايج تتصيفطهم ليا. خوتي بغيت نبين العكس في هذا الفيديو هذا. انا خوتي بغيت نشكرهم، زعما الشهاده لله معامليني مزيان، وسيرتو الصغيره عمرها ما غيرت. هي والاخت عندي مخلي ليا الدار مساكن، مخلي ليا دار خاويه، غير انا بوحدي اللي فيها. الله يعطيهم الخير. قالت لك ها انت خويا، ها الدار خلاو لنا المرحومين الله يرحمهم ويرحم الجميع. ايوا اختي اللي ما كاينه هنا مسكينه حتى هي راه مهليه فيا وخلاوها ليا مساكن. قالوا لي انت عايش فيها وغير رد بالك اخويا، ما ديرش هادي ولا هادي. والمهم الله يخلف عليهم والله يعطيهم الخير. تيعاملوني مزيان من قديم، ماشي دابا، من قديم تيعاملوني مزيان. وليدات حتى هما الله يشد فيهم، الله ينورهم، الله يعطيهم الخير. فيما يصاوبوا مساكن البيتزا ولا حليوات ولا هادي يعيطوا عليا خالي اجي. وهادشي اللي كاين. الزوج ديالها تا هو تيعاملني مزيان، الله يعمرها دار، ما الكذوب على الله حرام. تا هو راه ماشي زعما راجل مزيان، ما عمرنا ما شفنا عليه شي حاجه. ايوا تنتمنى من اللي تنشروا داك الفيديوهات على العائلات ديالهم، تنتمنى منهم يرميو حوايج ايجابيه ماشي سلبيه. الاخر تنشكر خوتي بزاف، راه معامليني وما مقصرينش من جهدهم مساكن. وشكرا اخوتي بزاف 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 على هاد المعامله تيتعاملوني، وما عمرهم ما غيروني، ما عمرهم ما. وشكرا بزاف، شكرا. اخواني اخواتي، في الاخير انا بغيت نقول لكم كما سمعتوا شنو تيقول خويا وشنو تيقول اختي. مهما يكون بيناتنا مشاكل، هي في حقيقه انا كنت نتعاود مع واحد جوج ديال الاصدقاء انهم تا هما تيعاودوا لي مشاكل ديالي، ولكن عمري غنكويها في يديا. عمري ما نبقى نعاود الاسرار ديال العائله ديالي، ولو تا مع نفسي، يعني مع النفس ديالي، يعني حتى مع راسي. يعني حنا تنبقاو دائما خوت وتنبقاو عائله. يعني خويا اللي دار او اختي لما دارت، تنبقاو حنا خوت في الاخر. راه غادي نتسامحوا وغادي نتصالحوا، لكن لا عاودتي البراني تنسى الكلام ديالو شنو قال، لكن ما تنساش الكلام ديالك انت اللي تتعاودي. يعني هاد القصص اللي تطلع لنا رشيده بها، وفيها حنا في هاد الازمه ديال غزه وازمه ديال الناس تموت، وهما تيديروا هاد الافلام وتيديروا هاد التبوحيط، راه كل بيت عندها مشكلتها. هادي صحيح انا خويا عمرو ما بغى يبيع الدار ولا يبيع شي حاجه، ولكن هذا لا يعني بلا راه ما حنا ما عندناش معاه مشاكل شخصيه يعني اللي تيديرها. لكن هذا لا يعني بلا حنا غادي نزيدو نقهرو ونزيدو نديرو ليه مشاكل ويولي ضحيه اكثر واكثر. يعني الا ما شديناش بعضياتنا، علاش انا غادي نطلع هاد المواقع ونفتح خويا بلا انا
تندير معاه انت تقوليها مع اقليه ديال الاصدقاء او يقدر يبقاو يقولوا لك انت تتجملي وانت تديري وانت تتفعلي، انت تتعاودي مع حسبتيهم بحال نفسك وخوتك، انهم هما تيعاودوا مشاكلهم تا هما مع الاقرباء ديالهم تيساعدوهم. حنا في الغربه قداش حنا تنعاونوا خوتنا اللي في داخل في المغرب، يعني بازمه الخدمه تيعانيو بزاف د الحوايج، يعني حنا تنضحيو من اجل الاخرين. انت تتعاودي هذه وما تنساو الكلام ديالهم وتيجيو يقولوا كلامكم. وهو هاد المواقع ماشي داروا باش الانسان يبقى يتفضح، راه ما كاينش شي بيت اللي ما عندوش شي مشكله مع الخوت او مع العائله ديالهم مع الزواج ديالهم. هذا لا يعني انسان ينوض يبقى يقول داخل العائله ديالو ينوض ها بنتي ها خويا ها ربي. هادو نتوما بغيتو ديروا غير فيديوهات والارباح من هاد الشيء، وعرفتوا هاد الشيء يعني تتجبدوا داك الشيء فيكم، هي تعاير ليك في اصلها وتقول لك انت شنو انتيا طماعه، وتقول تسخوني راجلك بهذا الوقاحه هكا باش هاد الشيء كله الارباح. هذا كاع هاد الشيء طمع في هاد الدنيا. وما شاء الله يعني كنت نشوفك في عين كبيره وقداش كافحتي وقداش قاومتي وقداش مكافحه ومناضله في حياتك باش تقدرتي تخرجي من الازمات، وربي جاب لك واحد ولد الناس على قد يدك ومفاهمين. طبيعه الحال حنا ما تنعرفوش الاسر، لكن على الاقل كصوره كنت تخليها جميله جدا. الله ينعلبوا هاد الفلوس اللي انا غادي يخليوني نوض نجبد بنتي وولادي وعائلتي وخوتي باش نحطهم في المواقع بحال هكاك. حنا ضرينا بالفعل، انا كنت ضريت في واحد الايام منهم باش عرفت هذوك البنات بالله هما ماشي الصديقات ديالي، هما بالفعل بينوا الخبث ديالهم من نهار قلت لهم انا راني غادي نرجع نتزوج وداك الشيء. بينوا الحقد ديالهم والكره ديالهم، لكن هذا لا يعني بالله انا غادي نحطهم سمياتهم. كاين الله كبير ورحمته كبيره وربي خرجني من هذيك الازمه. وانا ما كنتش تنمثل، انا ماشي بحال هاد الناس هادو اللي تينوضوا باش يديروا الفيديوهات باش ينوضوا يديروا ارباح باش ينوضوا يدابزوا ويطعنوا. بحال انا وقع لي واحد الفيلم انا كاع ما نذكرتها هذيك مع واحد خيتي عطيتها غير رد، وبغينا باش نبقاو نتصادحوا ونتجابدوا ونتعايروا الامهات اللي ربطنا وحضنات عليا، ومن نكون نمرض نكون معايا، نكون سعيده تكون معايا، كنت حزينه تكون معايا، نوض انا باش نطعن فيها ونطعن في شرفها ونوض نبقى نعاير في امي ويتعاير ليا امي ونتعاير ليا. هادشي والله الا لا حرام هادشي. يعني هادشي تديرو ولو بنتك خطات نفرض تكون بصح بنتك هادشي وقع عليها، كان داكشي كان يبقى بينك وبينها اختي رشيده بنت المحارك. ما شاء الله عليك، عطاك ربي واحد الراجل على قد يديك، على الاقل راكي مفاهمه معاه، تتفاهموا تتوصلي كلمتك ليه، تتوصلي مشاعرك كما قلتي. حتى حاجه ما هي سهله. انا كنت نشوفك مناضله مكافحه، يعني ما تتسلميش للحياه. يعني هذا مهما الظروف اللي دزتي منها تخطيتي هذيك المحنات، عيشتي ولادك ما انظف وارقى من الازمات اللي دوزتيهم. انت ماشي اختاريتيهم، يعني حتى واحد ما اختار راسو يكون فقير او يدوز في محنات، ولكن انت منين درتي ولادك عطيتيهم بر اللايف، يعني عطيتيهم احسن عيشه. اذا خليك تكوني في هذيك الصوره اللي كنا تنشوفوك ومفاهمه مع الزوج ديالك ووليداتك، ما كناش نشوفك بهذيك الصوره اللي طلعتي بها انت وبنتك الا كانت باقا صغيره وحرجتها دير بحال هكاك مع داك ولد النوايل ولا ولد الحباس. المهم النوايل هذيك الزنقه اللي كنا مشينا ضربنا فيها العقد ديال الصداق وداك الشيء، داك حي الحباس ولا النوايل، يعني هو ولاد الحي هذاك. يعني حنا تنعرفوا بعضياتنا في هذاك ولاد يعقوب منصور. اذا كنتي تخلي صورتك زوينه وهذا مكان. وشكرا لك اخويا عبد الاله، وانا عمري ما غندور عليكم وجهي الا ما مت.
عمري مهما تكون كما بغات تكون الحياه معاكم ولا داكشي، عمري ما دورت على جدتي ولا امي اللي رباوني وسهروا عليا وداروني كاميرا ووصلوني بزاف الحوايج وكافحت على راسي انا. وعمري ما مهما تكون علاقتي بين اختي وقع ليا وداك الشيء، يمكن تكون وقعت وخطأنا وداس بيناتنا شي حاجه، ولكن حكيتها مع هاد الاقليه الصديقه. لكن عمرنا ما ندوروا على بعضياتنا او لا نطعنوا بعضياتنا او لا نوضوا نشمتوا بعضياتنا ونوضوا نقولوا هاد الشيء في المواقع. قلت لكم حتى اقليه ديال الاصدقاء ريلي يعني عارفوا مع من تتهضروا، يمكن خليو سركم، هضروا مع البحر وهضروا مع الحيط، هو اللي غيجاوبكم. وتحياتي وشكرا لكم. وقبل ما نسد الفيديو، هاد الشيء اللي تشوفوا كلها ويسترن يونيون اللي تنصيفط خويا، ولكن انا ما مستعداش. هاديك الشيء تيبقى دائما حنا خوت. دابا انا تنعطيكم يعني شوفوا هادي انا ما مستعداش. دابا انا تنوريها لكم باش تاخذوها عبره ان الناس منين يكون تعاونوا عائلتهم او ينوضوا وليداتهم او شراو لوليداتهم الطوموبيل او شراو هذا، يعني ما يبينوا الفرحه ديال وليداتهم، يبينوا التعاون ديال ولادهم، يبينوا شي حاجه اللي هي مزيانه. لكن ما ينوضوش يقولوا يخطفوا هذيك الحاجه اللي خديتيها اليوم ومن بعد نوضي ديري افلام وديروا هذا الشيء. وهي بالفعل راه توضحت بلي الناس عاقبوكم ومن بعد رجعتوا تتبينوا راه ما بغيتوش ديروا العرس مزيان. هذاك الشيء تيبقى بيناتكم.